هاد انسان طبيعي ولا وحش؟ اليوم رح اكون حارس عمارة، بالعربي بواب، بس مش اي بواب، بواب العمارة رح يفوت عليها ناس عاديين وناس عاملين حالهم ناس عاديين، فلازم نكون جدا دقيقين وحذرين وندقق عليهم وما نسمح لأي حدا يفوت. إذا بدكم ياني أفوتكم على العمارة حتى لو كنتوا وحوش، اشتركوا بالقناة. إذا مش عاملين لايكات هلأ اعملوا لايكات. أنا أصلا كان وأنا وصغيرة حلمي أكون حارس عمارة، اليوم يعني عم نحقق أحلامنا. شو هاي؟ هاي شباك الغرفة تاعيتي ولا شو؟ Okay play. ليش عنده 600 عين؟ ايش في؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في مودات. Is working on it. لسه بعدهم ما خلصوش هذا ال mode. Okay، مبدئيا اللي استوعبته انه لازم نميز مين الجار الصح او مين يعني هذا هو بني ادم طبيعي نسمح له يفوت على العمارة ومين لا. ما بعرف اذا انا عم بحكي صح ولا غلط يا جماعة. التعليقات ساعدوني. حبيت في فيلم بالاول. ايش شو صار؟ شو بعدين يي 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 شو صار؟ Hello, you are watching this film, it's because you are the new doorman in your building. عم بيعرفوني اني انا الحارس الجديد للعمارة. Your job is to determine whether the person who wants to ابصر شو. المهم لازم ميز زي ما قلت لكم بالبداية. Okay بسم الله. هذا اللي سلمني. Okay okay okay، هذا اللي عم يسلمني الشغل، عم بيعطيني اسماء الناس اللي بقدر افوتهم على العمارة، بس هدول لازم بس افوتهم. اذا فات واحد مش موجود على ال list عندي بس لازم اعمل عليه check mark انه مش موجود او انه هذا غريب. مش فاهم انا صراحة، مش فاهم. انتوا كيف بدك تفهموا؟ احنا تاريخ 1955، احنا من زمان. هيك زمان كانوا يشتغلوا. طب تعالوا نستكشف المكتب تاعي. بقدر ارن تليفون. هي هي wait wait، مين انت؟ بقدر اخذ شو اسمه المعلومات تاعيته. اسمه عمو ماكلو. كيفك عمو ماكلو؟ شو اخبارك؟ ممنوع التدخين. ليش لون انفه احمر؟ مش مرتاحيت له. بده يعمل shopping؟ في عندنا shopping اصلا بالعماره؟ مش مرتاحيت له. وين ال list تاعيتي اللي موجودة عندي؟ هاي ال list الاسماء مو موجود على ال list. وين لازم اروح فيه؟ Danger. Okay بلغت عنه، بعده واقف قدامي. ايش اعمل؟ ايش صار؟ كيف ارن يعني تليفون؟ كيف بدي ارن تليفون على الناس؟ بعده موجود هاد هون. لا تركته يفوت. Wait، لا تعال. ايش اعمل طيب؟ كيف بدي اطلعه؟ هاد نفسه مكلوي. شو اعمل؟ طب كيف بدي ارن على الناس؟ مش فاهمه. هياته مكلوي بالطابق الثالث، معطينا ال ID number تاعه. تمام هلا استوعب، بلش استوعب. كنت حماره قبل شوي بس عادي مش مشكلة. Okay تفضل. ضحك ضحكه شريرة. Okay مبينة cute، عينيها طبيعيين، ذنيها طبيعية، بس ليش في دان احمر من ذان؟ بجوز عشان الضوء. شوف على الطابق الثاني. هياتها ايش اسمها؟ اناستاشيا، student، هي طالبه. كيف بيكون شكلها؟ عيونها تعبانة، تمام. Two ponytails يعني ربطات القرون هدول. Okay small nose، خشمها صغير، round face، وجهها مدور. Okay كله تمام، تفضلي. ليه كلهم بيضحكوا الضحكة الشريرة؟ تعال نسكر البوابة. طيب شو لازم اعمل هسه انا؟ اهلا وسهلا فيك صديقي ابو انف بني. تعال نشوف ال ID. في عنده ID وفي عنده هون معلومات. احنا كمان لازم ندقق بالمعلومات الموجودة كلياتها. والوظيفة تاعته هو كاتب، writer، كاتب. Big nose، big eyebrow، عيونه بنية، نتأكد عيونه لا هذا عيونه سودا. هاي عيون بنية ولا سودا؟ مش عارف. Okay حسمح له يفوت، ما بعرف ليه، حس انه كويس. اهلا وسهلا فيك. ما ضحك ضحكة شريرة، ما لها هيك مبتسمة. ليه حاطة هيك make up؟ اختي ال make up ما بينحط هيك، بينحط بطريقة افضل من هيك، يعني ما بنحط زهري هون، ما حد بحط زهري هون. Okay ايش اسمها؟ مارغريتا. اهلا وسهلا فيكي استاذة بيتزا. Okay 1090، تاكدنا ال ID تاعها، هياته 1090 صح. Curly hair، شعرها curly. Okay في وحدة من عينيها حول، ما انتبهت اشوف. والله في وحدة من عينيها حول. Okay انفها مدور، انفها زي الطابق الله وكيلكم. Okay شكلها كويسة، اهلا وسهلا فيكي. ضحكت. انا حاسس انه كل اللي ضحكوا مش لازم كنت افوتهم. ليه هيك انفه هذا لونه orange؟ Orange مين؟ الانف تاعه لونه نهدي، ما حبيت. Okay بالطابق الاول، اول كله اول باول. تعال نشوف مواصفاته. انف كبير، طيب بس مش محددين اللون. Scar on right chin، شو يعني chin؟ علامة هون، scar، scar. One eyebrow، شو one eyebrow؟ Okay عنده حاجب واحد بس مش حاجبين زينا. Okay نتاكد من ال ID. 48 84، 48 84. مش مرتاح. Apartment phone number. Okay بقدر ارن على الشقة تاعته. شو هاد؟ كيف بمشي؟ شو كبست؟ شو كبست؟ شو كبست؟ Okay 1 1 5 2. Okay رنيت. تتأكد إذا هو بالبيت ولا لا. إذا رد علي. ايه my husband is not at home. Okay هاي مرته. تمام تاكدنا انه هذا هو. يلا ما بعرف ليش بسلم عليهم لما يروحوا. طب انا لو بدي ارن، لا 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 تعالي، what فاتت بدون ما افتح لها الباب. لازم كنت اتاكد انه الباب مسكر، غبية. طب لو بدي ارن على ال FBI كيف ارن عليهم؟ cute هاي المرة، حبيتها. Okay هي موديل، مبدئيا هي موديل. وين عايشه؟ بالطابق الاول شقه 4، الطابق الاول شقه 4. Okay اوه في اثنين سيلين، كيف هيك؟ ولا هم اختين؟ Small point nose. Okay انفها صغير، هذا الانف مش نفس هذا الانف اللي جوا. لا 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 هاي ما بتمرق علي. لو بدي ارن على على الشرطة شو اعمل؟ Okay لازم يجوز اكبس هذا الرقم 3 3 1 2 3 3 1 2، صح ولا غلط؟ يا رب الشرطة ترد. Have you can ايش شو؟ A group of agent has been sent to your building. Okay ما بعرف على مين رنيت عشان يجي ينقذوني من الوحش اللي واقف برا. اجا. Can continue your job. مش عارف هل قبضت على اول وحش ولا لا، مش فاهم. اهلين عمو صيني. What is the meaning of life؟ ها عم بيسألني ايش معنى الحياة؟ شو بعرفني؟ الو انت جاي تمتحني ولا جاي تفوت على العمارة؟ عمو انا حارس. استنوا ليش عنده عين اكبر من عين؟ بسم الله. ايش اجاوبه؟ احكي له، بدي احكي له okay goodbye bye bye. بس هيك جاي يسألني سؤال ويروح؟ ايش الغباء؟ اهلا وسهلا. Okay حطت اشياء هال ID تاعتها 89 51. Okay اسمها لويس. Okay لويس اهلا وسهلا فيك يا لويس. الطابق الاول الشقة الاولى. Okay هلا هاي مش مقيمة بالعماره، هاي جاي بس تزور امها. شكلك برا بامك وابوكي فانا ححبك. Okay big lips. Okay شفايفها كبار تمام. عندها mole on left cheek. Wait طلعوا هذا الدان مش نفس هاي الدان، بيختلفوا. Round face short hair. وجهها مربع الكلبة، وجهها مربع مسكتها. ال FBI 3 3 1 2. لو سمحتوا بدنا حدا يطهر المكان. Okay جو طهروا المكان. Okay bye bye شكرا لك ايها الملثم الاصفر. يي شو هذا اللي على وجهها؟ الو شباب 3 3 1 2. شباب يلا تعالوا. تم بنجاح. لا شكله cute مش شكله وحش ابدا. Guys كاتب لي هون انه عنده انف. طلعوا هاد ما عندوش انف يا حيوان يا كلب. 3 3 1 2. Okay ممتاز والله المهمة سهلة. ياي مين اللي طلع؟ Double occupied. انخطف 5 من العمارة وانقتل واحد. Okay تعال نشوف مين اللي فوتهم. انا مين اللي فوتتهم؟ فوتت 4 وحوش على العمارة. Okay بس ال rank B احسن من ولا اشي. اوه في اكثر من rank، في S و A و B و C و D و E و F. انا فوتت هدول ما كانش مبين عليه. Okay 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 بدنا نعيد. هاي المرة ما راح افوت ولا وحش بوعدكم. وحش من قبل، انت من قبل ما تحكي انت ايش؟ Dangerous. نشغل في عين براسها، براسها العين. 3 3 1 2. Please لو سمحتوا شرطة. Okay اخذوها. You can continue your job. شكرا لك اهلا وسهلا فيك. Okay هاي ال ID وين معلومات الشقة تاعتك؟ يعني كيف بدي افوتك؟ وين شو اسمه هذا؟ 3 3 1 2. خليهم يجي يشيلوك من راسك. شو مش راضيين يجوا يا ابن الحلال، معهمش معهوش اي معلومات. Okay لازم اشغل خطر الانذار. مرضوش يجوا الحيوانين. Okay ممتاز المبنى نظيف جدا. اهلا وسهلا كيفك؟ ماكلوي. الطابق الثالث شقة 3، الطابق الثالث شقة 3. Okay اسمه ماكلولي. ايوه اسمه ماكلولي. ال ID 96 11، نتأكد 96 11. شو بيشتغل؟ Okay مش حاط شو بيشتغل، بس بيحكي انه رجع من ال shopping، مش فايت يعمل shopping. انا غبية. Has a goatee، مش عارف شو يعني goatee. عنده لحية صغيرة. Okay okay عنده لحية صغيرة. ال ID صح، الاسم صح، كل شيء صح. عم بفكر ارن على العمارة. انا ناسي احط ال checklist. Okay ال ID صح، المظهر صح، ال entry request صح. في على ال list. Okay هلا استوعبت، هدول بس لازم اخليهم يفوتوا على العمارة، غير هيك ممنوع. Okay حاسس حالي جبت العيد. الاخ هذا مش لازم يفوت على العمارة لانه مش موجود على ال list. Okay كله صح ما عدا هاي. هلا بدي احكي له اذا انت مش على ال list كيف بدك تفوت؟ I already answer your question. شو جاوب؟ ما فهمت، ما جاوبتني جواب واضح، ما شفت الجواب. طب انا ايش؟ طب ما شفت الجواب. معنا 3 3 1 2. خليهم يجوا ياخذوه من شعره. you can continue your job. تمام اخذوه. انا هلا استوعبت موضوع ال list، صار لي ساعة بحكي ايش هاي ال list بتعمل. طلعت اللي بس موجودين على هاي ال list لازم اسمح لهم يفوتوا، وعدا هيك لازم اتاكد من كل اشي بخصهم عشان اذا لازم افوتهم ولا لا. okay اسمها ناتاشا مايكلز. طيب هاي موجودة على ال list، هاي زرقاء، هاي خضراء، عندها نمش، شعرها curly. نتاكد من ال ID 78 13 78 13. بتشتغل شيف، بتشتغل chef. okay موجودة على ال list، تمام كله تمام. okay complete perfect. can you open the door to me؟ تفضلي. حاس اني دخلت كل الناس الصح اليوم، ما دخلت ولا واحد مش صح. اهلا وسهلا فيك. اول شيء خلونا نشوفه اذا موجود على ال checklist. ايوه هياته موجود. نفتح نشوف اسمه ارنولد، شقة او الطابق الثاني شقة واحد. okay اسمه ارنولد شو شمات. okay نشوف ال ID 77 32 77 22. يا حيوان، لا صح انا غلط، 22. عنده شوارب مثنيين هيك، بلبس طاقية، ايوه لابس طاقية، عنده وجه مدور، وجه مدور، شعره قصير، شعره قصير. okay كل المعلومات تتوافق، ال ID صح، المظهر صح. ال entry requested request، شو يعني entry request؟ هذا هو معه. okay كله تمام، اهلا وسهلا فيك. So is everything in order? Okay, can you open the door to me? تفضل. okay فوتنا على العمارة. انا كنت افوت اي حدا. يعطيك العافية ريما. good afternoon، اهلا وسهلا، والله كثير cute. okay موجودة، اسمها ميا. okay اهلا وسهلا فيكي يا ميا. محل entry request، ممتاز. ميا ستون اسمها. الطابق الثالث شقة واحد. ميا ستون، ال ID 78 15، نتأكد 78 15. teacher معلمة، عندها شعر طويل. okay صح. small round nose. okay انفها نفس الاشي. oval face، شو يعني oval face؟ انه وجهها زي الزيتونة يعني، مش عارف. بس نتأكد انها بتشتغل teacher. teacher كله تمام. اهلا وسهلا فيكي. excellent. okay اكيد طبعا بفتح لك الباب. اهلا وسهلا فيكي. easy. ما شاء الله ما شاء الله، بعين واحدة ما شاء الله. اشوف هسه هاد لازم يفوت، بس مش بعين واحدة، يعني انت مش لازم تفوت بالمرة. نشوف شو كاتب، يعني لا جايب لي entry request، اذن دخول، لا معه ID كمان، عامل سبايكي كمان. don't call DDD if there no. يا حيوانين في okay نسيت اضغط زر ال emergency. okay let's go. 3 3 1 2. انا متاكدة هاي المرة ولا دخلت ولا واحد يعني مش مزبوط، كلياتهم مزبوطين اللي دخلتهم. اهلا وسهلا فيك. نشوف اذا انت موجودة على ال list اليوم ولا لا. موجودة استاذه مارغريتا. okay الطابق الثاني شقه 3. شو بتشتغلي حضرتك؟ ايش seamstress؟ شو seamstress؟ هاي اول مرة بسمع بهذا التخصص. okay seamstress، شو seamstress؟ مش عارف. okay شعرها curly. okay كل شيء تمام perfect. open the door، bye bye. سحاب نص وجهها. hi or ايش؟ hi whatever كانه كانت كاتب لي. I live here whatever I come from the school. okay قليلة ادب يعني، طالبة وقليلة ادب كمان. طب بتعرفي الباب من وين ولا ادلك عليه؟ والسحاب هذا اللي بنص وجهك، بدك تضحك علي وحش عامل حالك بني ادم حيوان. عمو بوليس تعال، في وحده قليلة ادب هون تاخذها. مش مشكلة. ها ايش هاد؟ مهرج اجى وفي في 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 كاس ذهبي طلع لي. مش عارف بس انا مش مرتاحة لهذا المهرج. قاعد بيحكي انه هذا المهرج بيطلع لكل الناس بهاي الساعة تحديدا. مبدئيا يا صديقي انت مش على ال list. ايه هرب، ترك لي تاعه. هي الو، ترك لي هاي ورقة، ترك رابط بالورقة، كبست عليه وداني على لعبه. طيب click to start، let's play a game. okay take a card. Okay. For each hit you get a point. You will play five round. Each the length of the shot. لازم اخذ هذا 4 4 6. طيب. You would like to recall the time. ها يعني لازم هذا الرقم يطابق هذا الرقم اللي هون. okay صح، انا فاهمه صح. okay هون قديش لازم يطلع لنا نفس هذا الرقم. انا قاعدة بعمل عمليات رياضية هون بمخي. okay 3 4 2. nice 3 point. طب ليه متضايق؟ انا عم باخذ point، المفروض تنبسط. okay ليه zero point؟ ليه؟ ما هو مش انا عم بتحكم بالنرد. بلا point، اخذت point. okay بلشت اخذ point هيك تلقائي. what شو صار؟ ليه game over؟ والله كنت احل صح. عليك. عليك وعلى ال game round تاعتكم اغبياء. الحق مش عليكم، الحق اللي فات يلعب. هذا اللي قبل شوي سألني عن الحياة. What is meaning of life universe؟ ارجع سألني نفس السؤال، شو اجاوبه؟ طيب الحياة معناها سمايل، ابتسم. That's incorrect، مش صح. Goodbye، اهلا وسهلا فيك. مين هذا البني ادم؟ اهلا وسهلا فيك. Good afternoon. من شكله شكله مبين شرير. مش حاطط شو عم بيشتغل. okay اي طابق؟ الاول، شقة ثالثة. Businessman، مو حاطط انه businessman. Okay يا babe حبلغ عنك. هديك فوتتها لانها بنت، انت حبلغ عنك. هاي ثلاثة، هاي ثلاثة، واحد، اثنين. الله معك، الله مع دواليبك. حاسة اني حندم لاني فوتت هديك المرة، ما بعرف ليه. ليه؟ هديك الكلب اللي كانت حاطة موديل صح؟ وحدة بس، انا متأكدة انا فوتت بس وحش واحد. ستة؟ لا هي واحد. ست وحوش انا القيت عليهم القبض وسمحت بس لواحد يفوت، لوحش واحد، فهذا الوحش قتل جار واحد واللي هو انا. مش ناتشا لا والله سيلين طلعت. لا مين هاي؟ طيب مين فوت سمحت له يفوت؟ بس اخذنا rank A، حبيت. Okay يا جماعة صراحة اللعبة يعني مش عارف يعني حلوة ومش حلوة، تختبر قديش انا محقق شاطر وقديش انا محقق فاشل. بس شو دخل؟ طب ما انا حارس عمارة، يعني انا ما فهمتش الهدف الرئيسي من اللعبة صراحة. فاذا انتم فاهمين الهدف الرئيسي فهموني اياها. اي نعم كنت شوي غبريمه بس بتقطع صح، مش مهم. المهم يا جماعة الخير هاد هو الانستغرام تاعي، روحوا ضيفوني عليه، هناك بصير اقيم مين فيكم متابع عنده ولاء ومين لا. المتابع اللي ما عنده ولاء ما حيضيفني على حساب الانستغرام. انستغرام اعملوا scan لهذا الكود بس، هاي لا كلها عليكم، بوديكم مباشرة على حساب الانستغرام او بتلاقوه بالوصف اذا بدكوش تعملوا scan. وعشان تكونوا متابعين اوفياء اكثر، يعني شوفوا اختبركم اكثر، روحوا احضروا هذا الفيديو، انا متاكدة انكم حتحبوه. بطلت اعرف احكي يا اخي، انا متاكدة انكم حتحبوه. Okay بشوفكم هناك، يلا let's go.